السلام عليكم ميلود، ça fait plaisir نتلاقاو هنا. رحت البلاد زعما ندير لك interview ثما في الدار ولا في سطيف ولا même في الدار في الصور، وما ما كتبش المكتوب. انا تلاقينا هنا في باري. واش راه الميلود، ça va شويه؟ والله الحمد لله، يعني c'est vraiment dommage، كنت حاب نتلاقى بك خويا، نقصر ثما، نعرضك على قهوه، على طعيمه تاع البلاد، mais dommage، لا ما تلاقيناش، la prochaine. هانا تلاقينا هنا الحمد لله، كل قال جبالي ما يتلاقاوش. الحمد لله. الميلود، justement اليوم ما حضرتش في الماتش تاع وفاق سطيف، راك مبليسي شويه ولا كيفاه؟ وعندي une petite blessure au niveau du genou، je pense بلي لازم لها شويه repos. راني مريح شويه le temps ان شاء الله تبرا لي كيما يلزم الحال باش نبدا مع ال groupe، تما نكون à l'aise ان شاء الله. على بالك ميلود، جديات سنة درت saison كبيره بزاف، malgré l'effectif تاع سطيف كبير و la concurrence بزاف، بصح انت لعبت اغلبيه tous les matchs. Justement لعبت، بالك كاينين اللي يقولوا لعب بالك trop de matchs ميلود جديات، هذه اللي اثرت عليك شويه في la fin de saison، جاتك صعيبه شويه les blessures هذون، بالك من هذيك. Je pense بلي لعبت 45 matchs championnat، خاطر الاخرى championnat، Coupe d'Afrique، Coupe arabe. الله يبارك. بلي pour un joueur يعني algérien، je pense بلي حاجه تما شويه كبيره مع les moyens récupération ما عندناش تما وكلشي. Je pense هذيك اللي تسمى تخلق لك بعض les douleurs تسمى في رجلك وكذا، automatiquement هذه باينه، mais الحمد لله، l'essentiel ما تكونش حاجه grave برك، ما تاثرش على ال joueur برك، هذاك هو صح. Justement ميلود ديات كان في ال groupe tout le temps تاع l'équipe nationale، parce que Algérie Foot يحكوا على l'équipe nationale. Les deux derniers matchs يعني ما كونفوكاكش الشيخ سعدان. Est-ce que quand même c'est la peut-être التعب هذا اللي فاك دار la baisse de régime du fait que t'as beaucoup joué، لعبت بزاف؟ Je pense باللي اولا يعني الانسان يكون يعني عنده esprit professionnel. Je pense باللي les choix تاع l'entraîneur، الواحد ما لازمش يقول عنده الحق ولا ما عندوش الحق. Je pense ما لحقناش ال niveau باش نكريتيكيو مدرب كيما رابح سعدان، هو مدرب كبير يعرف شنو يدير. Je pense باللي واش غنقول لك، حنا toujours الانسان malgré ما عيطناش، je pense هو شايف الصلاح وين. ان شاء الله حنا كيما يقول لك الواحد toujours يقعد يخدم ان شاء الله باش نعاودوا نوليو كيما يقول لك من la grande porte ان شاء الله. ان شاء الله. وهذا الشيء الانسان اللي يقعد يامن به، وان شاء الله كيما يقول لك بالخدمه ان شاء الله نعاود نولي ان شاء الله. ان شاء الله، d'autant plus que ميلود جديات معروف، intégré في ال groupe، يعني groupe malgré ماكش في la sélection هذه، mais راك في ال groupe تاع السعدان، يعني parce que ce soit les joueurs يعني pro ولا les locaux ولا نسمعوا منك قال الخبر المليح، فهمتني؟ Il y a une entente، يعني ميلود جديات il fait entièrement partie du groupe تاع l'équipe nationale malgré ما لعبش les deux derniers matchs، يعني كما قال الشيخ سعدان البيبان محلولين toujours. Bon, je pense واش نقول لك، انا الحمد لله، يعني ال groupe تاعنا كي تجي تشوف يعني الفريق الوطني يعني كان في ازمه les derniers temps. Je pense بلي l'effectif اللي راهو دركا actuellement يتسمى مع ال premier tour هذاك تاع Coupe d'Afrique، يعني وين لعبنا يعني contre السينيغال، la Gambie وليبيريا، je pense بلي l'effectif هذاك يعني اللي عاود حيا يعني l'équipe nationale. Je pense بلي كانت عندنا entente كبيره بيناتنا، كنا كشغل كي الخاوه، فوتنا عام ensemble. Je pense بلي والفنا بعضنا، ولا كل واحد يعرف الاخر كيفاش يخمم. Je pense هذا الشيء اللي خلاه، والحمد لله الواحد اللي يعني يخلي عرضه يعني à travers يعني المدربين تاعو ولا لاعبين صحابه ولا يخلي عرضه مليح، je pense بلي هذا هو الحاجه المليحه يعني في ال football. حنا واش حبينا نقولوا en tant que site تاع supporters تاع l'équipe nationale، c'est que الميلود دياتي حابوه les supporters تاع l'équipe nationale، que ce soit تاع سطيف ولا ما همش سطيف. كيما نقولوا التقنيه تاعك والفنيه تاعك وال gentillesse تاعك والاخلاق تاعك خرجت من الكادر تاع النادي واحد، ونتمنوا لك ان شاء الله ت réintégrer ال groupe ان شاء الله، لك كتب المكتوب، وما نخافوش عليك parce que عندك الامكانيات، وان شاء الله دير saison مليحه. وعندك كلمه خيره للجمهور الجزائري، رياضي ولا مش رياضي؟ والله واش يعني نطلبوا، كيما يقول لك نطلبوا نساندوا الفريق الوطني تاعنا، وحنا ان شاء الله نتمناو ان شاء الله الفريق الوطني يعني كيما يقول لك بحضور جديات ولا لاعب واحد اخر، حنا الشيء اللي يهمنا ان شاء الله نفرحوا الشعب هذا. Je pense ان شاء الله كيما يقول لك le plus important ان شاء الله الفريق الوطني يتاهل ان شاء الله للمونديال، اللي vraiment نظن باللي بالتاهل تاع الفريق الوطني ان شاء الله الشعب راح يفرح فرحه يعني اللي عنده بزاف ما فرحهاش. هذا الشيء كما يقول لك اللي ان شاء الله نتمناه للجمهور تاعنا. انا نمد لك يعني كلمه مش كلمه تسر، نراكونتي لك، نكمل ب anecdote هذه. مره كنت نهضر مع اللاعب عنتر يحيى، قلت له يعني وين هو في ال groupe هذا اللي تشوفه grand joueur؟ قال لي franchement نقول لك صح، قال لي grand joueur ميلود ديات. واش تقول يعني joueur كيما عنتر يحيى؟ قال والله ça m'a fait plaisir، un joueur، un grand joueur كيما عنتر يحيى. Je pense بلي des joueurs كيما عنتر يحيى ولا بوقره ولا c'est des défenseurs يعني اللي vraiment يعني كيما يقول لك من خيره. كيما يقول لك المدافعين اللي موجودين على الكره الجزائريه. Je pense بلي شهادة تاع واحد كيما هذا je pense تكفي، الحمد لله، يعني ونشكر. يعني كيما راني نقول لك، قلتها له هكا، قلت له في ال groupe هذا كنا هنا في ليس، قلت له وين هو اللي تشوفه grand joueur؟ قال لي franchement ميلود جديد، قال لي même بوندس اللي كاع عنده بلاصتو facilement. قالها لي هكا، ça veut dire analyse objective يعني. Je pense الحمد لله، يعني شهادة تاع joueur كيما هذا ولاعب haut niveau، je pense بلي حاجة يعني vraiment يعني تفرح الواحد وتعطيه يعني شغل نفس جديد باش يخدم ان شاء الله. حنا الكلمة الاخيره، نتمناو تولي l'équipe nationale، نتمناو دير saison مليح مع الصيف، وان شاء الله ربي ديما يمدلك على حساب كاع الباك. نعرفوك بكري وراك والد بلاد كما نقولوا. الله يعيشك خير. ونحيوا الناس سلوق غزلان بزاف بزاف، الشعب الجزائري. الله يعيشك خير. خارج وداخل الوطن، على بالك donc انت. وراهم كاينين خير. l'Afrique du Sud، جوهانسبورغ، راه فيها 500 جزائريين. ان شاء الله يا رب. الله يسلمك خويا، اسمح لنا برك. تعيش خير.